سلام خوتي، سلام خواتاتي. اليوم اخوكم خالد غادي يدير اليوم فيديو جديد في نهار جديد ان شاء الله. غادي ندير مليويات، مليويات غنعمرهم بالملويات، هي بالشحمه والزيتون، الشحمه والزيتون والبصله والمعدنوس. ها هي راه صاوبتها، درت واحد 5 نتاع البصلات كبار، درت شوية نتاع الثومه، درت شوية نتاع بابريكا، درت شوية نتاع الهريسه، الفلفل الحار هي الهريسه، درت شوية نتاع الكركم، درت شوية د الكمون، درت هي معلقه هكا صغيرة تاع القهوه، درت هذا سميتو، درت شوية الملحه، درت شوية المعدنوس، درت الشحمه عندي دايب هذا في الفريغو في المجمد، وتنديرها في الطحانه، تنطحنها في الحادقه وتنديرها هنايا. هذه هي. ودرت شوية تاع الزيت، ودرت واحد المزوده، جوج مزاود عندي حمر قرطتهم، ها هما هادو قرطتهم صغيورين. هذه هي الحشوه ديالي. دابا خلاص الطحين، عندي كيلو تاع الطحين، عندي في جوج كيسان تاع العنبه 250 غرام نتاع فينو. دابا غادي نبدا ندير شوية نتاع، بسم الله، ندير شوية معلقه الزيت البلدية د العود، هي معلقه كبيره، غير راس المعلقة نتاع الخميره المعجونه، ها ماشي معلقه كبيرة كلها، ها حيت دابا الصهد سخن الحال. غادي ندير الملحة، الحاجة معلقه صغيرة، هذيك راه معلقه صغيرة نتاع القهوة. غادي ندير معلقه د العسل تيعطيك هذيك القرمشه. هذه راه معلقه عابرها. جينا خلاص عجنيها بلا ما تدلكيها، انا ما تندلكهاش بعض المرات الا كنت مزروب. بسم الله. القياس نتاع الماء تنديرو في خطره باش ما العجينة ما تشحدش. ها هي العجينة ديالي نتاع المسمن، ها هي. دابا غادي نخليها شوية تقليه حيت ما دلكتهاش. انا دهنت هذا، غادي نديرها فيها اي وحده ربع ساعة، نغطيها مكون غذائي هذا باش تغطى، نخليها واحد شوية غير تطلق، حيت راه ما فيهاش الخميره بزاف. دابا الصهد حاولوا في الملوي تقلوا من الخميره، كثر هي المعجونه. دابا غنخليها شوية ترتاح. ها هي العجينة ديالنا شوية دابا راه طلقات. دابا غادي نولدها في هاد القصير. ها هي طالقه. العجينة ديالنا دابا طلقات، الحشوه خلاص راه عندي درتها بكري. العجينة ملي تكون طالقه تعطيك طوع. ها العجينة ها طالقه. غادي ديريها بالطريقة هذه. هكا تديريها تضربيها على ثلاثة، هكا وهكا، جوج شطات جوج شطات، ثلاثة الطرف تيكونوا هكا. باش الحشوه ما تتخرج ما والو. مي تعمروا باش ما بغيتو. انا شهيتو بالشحمه، بغيت نديرو بالشحيمه والزيتون. ديروا الوجه ديالو شوية بالزيت هكا في يديكم، ديروا الوجه ديالو شوية. شي كي تيجي ما تتخرجوش كاع هذيك الحشوه ديالو. شربوا به اتاي، تعمروا باش ما بغيتو، بلا داعي بكفيته باللي كان بالطون. ها الملوي ديال خوكم خالد وجد، درتو في الطبق. هذا هو الملوي. ها غير نوريكم. تيجي يا سلام. هذا هو الملوي تاع خوكم خالد. بالصحة الراحة الملوي ديال خوكم خالد. الله يكبر بكم، الله يخليكم ليا، وما تنساوش خوكم خالد، اللايكات ديالكم الزوينين والكومونتيرات، الله يستركم. هذا هو الملوي ديال خوكم خالد، على حقه وطريقه، وبالصحة والراحة. الله يخليكم لينا، ومبروك العواشر مسبقا. الله يدخل علينا هذا العيد ان شاء الله بالفرحة وبالصحيحة وبالمفاجآت، واللي غايب الله يجيبو على خير، واللي مريض اللهم تعالى يشافيه، واللي ميتين اللهم تعالى يرحمهم، هما والدينا كلهم. وما تنساوش خوكم خالد، وتنحماق على الجالية ديالنا.